النهار اللي تيدوز بلا طاقة تيدوز بلا حتى شي إنجاز. السلام عليكم يا أهل الخير. الفرحة قريبة بزاف، les commandes ديالكم كلشي واجد، بقات لينا غير التلبينة النبوية، ها هي في طور الإنجاز. اليوم إن شاء الله غادي تكون واجدة، غادي نصيفطوها لكم في ظرف 48 ساعة، غادي يكونوا les commandes ديالكم كاملين عندكم، بصحتكم وراحتكم مسبقا. بالنسبة للناس اللي تيسولوا على الطريقة ديال الاستعمال والطريقة ديال التحضير فمرحبا والف مرحبا. والفئات اللي قالوا لهم لا راه ما غاديش تقول لكم السر، لا شوفوا الوصفة راها ماشي ديالي، الوصفة راها مغربية عريقة بامتياز، الوصفة ديال الجدود ديالنا هما اللي اجتهدوا ووجدوا هذه الوصفة هذه، وهذه وصفه ديال النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. هذه التلبينه النبوية هي هذه. سبحان الله اللي خلق هذا الخير هذا، حاولوا ما تحرموش راسكم منه، لان هذا هو السر ديال الطاقة ديال جدودنا والسر ديال الصحة ديال جدودنا، راه هو هذا الشعير اللي كانت وصفه يعني صباحية، هذه وصفه ديال الصباح سهلة الاستعمال. ملي تتنوض ما تدير معها حتى شي مجهود، تتنوض الصباح تتخلطها في ظرف 2 دقائق 3 ديال الدقائق تتكون واجدة، تتفطر وتتكون كلك نشاط وكلك حيوية وكلك قوة، وتيدوز النهار ديالك مليء جدا بالانجازات. بالنسبة للطريقة ديال التحضير فهي سهلة، تتاخذوا الشعير البلدي، تنأكد الشعير البلدي، ومن هذا الفيديو تنقول لكم لان انا ما عنديش الكمية الكافيه باش نبيع لكل شيء، يعني انا من الفرحات عليا الا كل شيء وجد هذه الوصفة هذه وعاودنا يعني حيينا هاد السنة ديال النبي صلى الله عليه وسلم، ويعني وكل شيء بدا تياخذ هذه الوصفة هذه. هذه وصفه رائعة جدا بامتياز، هذا راه كنز لا يقدر بثمن. المهم بالنسبة كما قلت لكم للطريقة، تتشدوا الشعير البلدي الاصلي، انا هذا الشعير ديال الارض ديالي بدون مواد حافظه، بدون مبيدات حشريه، بدون مواد كيماوية، تتشدوه تتغسلوه تتنقيوه، هو باقي فازق واحد شوية، يعني مثلا غسلتوه تتخليوه يتسقطر، لا غد ليه الصباح تتحطوه يتحمر في الفران ديال العواد ولا ديال الضو ولا ديال الغاز. المهم الطريقة ديالو راه بحال الزنجلان بالضبط، يعني الطريقة ديال التحمار ديال الزنجلان. المهم تيتحمر على المهل، يعني تكون النار مهيله بزاف بزاف حتى تيبقى يطرطق كيف ما تتشوفوا، راه التصاور راه ما عاطينوش حقه. اللي تيتحمر بهذا الشكل هذا راه تيبقى يطرطق وتيجي مذهب بحال هكا صافي. تنزيدوه الملحة تكون نقية، وتنزيدوه الزعتر البلدي كيف ما تتشوفوا الزعتر هذا صافي، وتنديوه للطاحونه تيطحنوه وتيغربلوه.